طيب إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشرح النهاردة حل المشكلة بتاعة البلو سكرين لما بتيجي تستخدم جهاز جيمنج لابتوب أو جهاز عالي فيه كارت شاشة عالي. تتفاجئ إنك مثلا تيجي تشغل برنامج زي الأوتوكاد أو 3 دي ماكس أو أي برنامج أو حتى لعبة تقيلة شوية في الجرافيكس بتاعتها. تتفاجئ لو أنت شغال على البطارية إنها بتخلص، بتجيب لك بلو سكرين. فخلينا نشوف ازاي نقدر نحل المشكلة دي. أول حاجة هتعملها هتدوس كليك يمين ونفيديا كنترول بانل. طبعا المشكلة دي بتحصل علشان نفيديا الكارت الشاشة انت بيبقى عندك 2 كارت شاشة في الجهاز، فكارت الشاشة نفيديا لما تقعد شوية كتير على البطارية بيحصل زي هايبرنيت عشان ما يخلصش البطارية، فكارت الشاشة النفيديا بيقفل ويتبقى معاك كارت الانتل. فيعني في أجهزة لما تيجي تشغل مثلا أوتوكاد أو كده فبيرجع يشغل نفيديا تاني عادي. لأ، في أجهزة ما بتشغلهوش، يعني أول ما بيقفل خلاص مبيعرفش يرجع تاني. فده اللي بيخليه يحصل إن هو يعمل البلو سكرين. طبعا أنا عانيت من المشكلة ديت فترة طويلة جدا، ورحت لكل أجهزة الضمان والصيانة وكل حاجة، قالوا لي مفيش مشكلة عندك، وقال لي إنك لازم تكون موصل البطارية، لازم تكون موصل التشارجر علشان تقدر تستفيد، تقدر تشغل البرامج دي، وإنها ما ينفعش تشتغل على البطارية. طبعا الكلام ده غير صحيح. طبعا أنا اللابتوب اللي معايا دلوقتي هو واي 520 لينوفو، هو يعني تقريبا بأعلى الإمكانيات. كنت مستغرب جدا إن أنت إزاي بكل الإمكانيات دي. يعني جينا نشوف هنا هتلاقي اي 7 ونفيديا، كارت الشاشة نفيديا 1060 6 جيجا. فأنا مستغرب إزاي كل ده يعني بيجيب البلو سكرين دي. فالموضوع ده قعد معايا كتير جدا لحد ما لقيت الحل ده الحمد لله. طيب هنخش على الحل على طول. هو انت هتخش كليك يمين وتخش على نفيديا كنترول بانل. تمام. طيب تاني حاجة هتعملها ايه بقى؟ هي هتدوس على مانج 3 دي سيتنج. تمام. والجلوبال سيتنجز هنا، الجلوبال سيتنجز هتبقى عندك اوتو سيلكت، لا انت تخليها هاي بيرفورمانس نفيديا بروسيس. تمام. دي هيخلي كارت الشاشة نفيديا دايما هو اللي هيكون شغال. طيب اهم جزء بقى في الموضوع، اهم حتة، واللي هو ده اللي السبب الرئيسي ان انت يجيلك البلو سكرين، ايه هو بقى؟ بص معايا ركز كده. عند ماكس عند باور مانجمنت مود دي. تمام. دي الطبيعي بتاعها ان هو بيكون اوبتيمال باور. اوبتيمال باور ده اللي هو ايه؟ زي ما قلت لك بيشغل ويطفي كارت الشاشة النفيديا. لا انت بتيجي هنا وتخليها ايه؟ بريفير ماكسيمم بيرفورمانس. بريفير ماكسيمم بيرفورمانس هنا ده بيديلك اعلى اداء لكارت الشاشة، بس هيستهلك من البطارية أكتر. طبعا أنت كده كده بتكون محتاج يعني البطارية مش مشكلة بالنسبة لك. أهم حاجة إن أنت شغلك ما يطفيش، فأكيد ده هيكون حاجة إن أنت أحسن إن أنت تخليه prefer maximum performance عشان ما تجيش وأنت بتشغل برنامج يقوم قافل في وشك. تمام. ويندوز أبلاي. بس ده كده حل المشكلة بكل سهولة. آه خلاص احنا كده قفلنا. خلاص نخرج بقى ونشغل الأجهزة عادي. أنا هشيل البطارية، هشيل الشاحن وأشغل الأوتوكاد أهو. يعني ممكن أشغل الماكس كمان، أوتوكاد أوتوكاد أوتوكاد، بحيث إن أنا أتقل عليه عشان تبقى عارف إن هو مش هيعمل أي حاجة. أهو الماكس كله هنشغل 50 ماكس 50 أوتوكاد يعني. فهتيجي تبص مش هتلاقي بيعمل معاك أي ايرور إن شاء الله. وهي دي ده حل المشكلة بكل سهولة. طبعا أنا دخت جامد جدا لما لقيت حل المشكلة ديت. يعني زي ما قلت لكم أنا رحت الصيانة وعملت أبديت ونزلت ويندوز جديد وعملت أبديت للدرايفر وكل الكلام اللي أنت هتلاقيه على النت أنا عملته. يعني
كل الكلام ده برضه ما كانش فيه. طبعا هو هنا يعني عشان حاجات كتير أوي اتفتحت فهتلاقي يعني بيعلق بس مش هيقفل. يعني هيعلق ده الطبيعي ان هو ممكن يعلق، ممكن يقول لك يجيب لك الايرور ريبورت، لكن مش هيقفل. مش هيقول لك البلو سكرين ده مثلا بيقول لك ان هو خلاص باظ، ان هو هيقفل كل اللي انت فاتحه ده. طيب ما علينا، بس هتيجي تفتح مثلا هنا اهو واحد، دي اللوحة اللي هي بتبقى نازلة مع البرنامج نفسه. فهتلاقي ماشي كل الاوتوكادز دول مفتوحين ولا في ايرور هيحصل معاك خالص. ليه؟ عشان هو كانت المشكلة بس في حتة كارت الشاشة دي. طبعا انت هتحاول يعني ممكن تبقى، انا عن نفسي دورت كتير جدا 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 على حلول. انا بقالي سنة بدور على حلول، مش عارف، مش لاقيها في اي مكان، لحد ما شفت بالصدفة فيديو فرنسي مش انجليزي حتى. دورت بالانجلش ما لقيتش، دورت بالعربي ما لقيتش، دورت بكل اللغات ما لقيتش، لحد ما لقيت فيديو فرنش هو اللي كان بيتكلم عن الموضوع ده. والحمد لله الحمد لله يعني لقيت الحل. فيعني الحمد لله بعد معاناة طويلة، وكنت فكرت إن أنا يعني الجهاز ده بايظ ولا إيه، وبعد ما غيرت الويندوز مرتين أو تلاتة الحمد لله وصلت للحل. والحمد لله هو شغال زي الفل. انت بتعمل زوم زوم اوت كل الكلام اللطيف ده جدا. انت ممكن كمان لو عايز يعني تنزل هنا، طبعا هو بطيء شوية دلوقتي عشان فتح كل الكلام، فانت ممكن تيجي اهو، بس ده الحل بكل سهولة. لاين اهو يعني، طبعا هو يعني يعلق عشان خد وقت طويل في فتحه وقفله وكده، بس تمام يعني عشان احنا فاتحين حاجات كتير. طبعا لو جينا شفنا التاسك مانجر والحاجات المفتوحة، هتلاقي حاجات كتير واخدة من الرامات والبرفورمانس هيقل، بس يعني اتس اوكي يعني. شوف قد ايه مفتوح، 60%. بس فالحمد لله يعني هو ده كان حل المشكلة بكل سهولة. إن شاء الله يشتغل معاك جهازك إن شاء الله. شكرا.